سبحان الله. بسم الله الرحمن سبحان الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل. سبحان الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. سبحان الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. سبحان الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله. ربنا وتقبل دعاء.
سبحان الله لم يلد